بدايه النيل الابيض وادي جوبه هي العاصمه بتاعتهم الان. النيل الابيض يمشي في المرتفعات اللي فوق قليل قوي، ثم يمشي بعد ذلك اهو لغايه هنا. وبعد كده هنشوف شكله، حضراتكم تشوفوا شكله بقى نزل فين؟ نزل راح فين؟ كل الارض المنبسطه دي. قبل ما اوريكم اتجاه النيل ناخد قطاع في اوغندا وننزل بيه على جنوب السودان. شوفوا الشكل شكله ايه؟ هل تصدقوا هذا؟ شوفوا اوغندا الجبال واصله فين ارتفاعها؟ اللي النيل نازل منها 1000 متر. والحدود بينها وبين السودان جزء مرتفع اهو، ثم بعد ذلك الجزء المنبسط. انهار النيل لا يمكن تقدر تلعب فيها من فوق وهي نازله على من الجبال، تغرق على طول، لان دي سيول قويه ما تقدرش تصدها ولا تقدر تحط سد فيه. انت بتحط السد فين؟ في اخر منطقه لما تكون الارض ابتدت تنبسط، او تلعب فيها لما الارض تنبسط. يبقى اذا انه ارض يمكن لعب فيها في نهر النيل هي ارض جنوب السودان. شوفوا حضراتكم بقيه الارض كلها اقل 400 لغايه 300 زي ما انتم حاجه يلعب فيها زي ما هو عايز. طيب شوفوا النهر ماشي ازاي؟ اهو جنوب السودان جزء في الاعالي، في الجزء اللي هو العالي هنا فوق اهو، وجزء فين؟ في الوسط اللي هو المنخفض. رحت واخد لكم قطاع جوه النهر عشان تشوفوا النهر نفسه. شوفوا النهر بقى ماشي فين؟ نازل من فوق باندفاع ما حدش يقدر يمنعه، وراح جاي هنا اهو في الجزء ده المرتفع منبسط يقدر يلعب فيه زي ما هو عايز. ينزل بقى اكتر في الجزء المنبسط الثاني اهو، يكمل اهو اللي هو الاخضر ده. الجزء ده اللي هو الاحمر هنا اهو، والجزء ده بقى الكبير ده كله الاخضر ده، كل الاخضر ده. طيب يعني اذا الحكومه الوحيده اللي تقدر تلعب في نهر النيل الابيض اللي بيجي لنا هو حكومه جنوب السودان. لكن من حسن الحظ، انا بقول مش حسن الحظ من تدابير الله رب العالمين، ان احنا ما بناخدش غير 14% من كل نهر النيل من هذا النيل الابيض. يعني لو اجتمعوا كلهم عشان يقللوا حصه مصر مش هيقللوا عن كده. ولذلك البعثات اللي راحوا اوغندا يقولوا ما تخافوش ومش هنعمل حاجه، ما هو هيعمل ايه اكتر؟ اقل من 14%. ما انت سايبين اهو 86% من، يعني اقصد بقيه النيل الابيض كله اذا كنا هناخد 14%، لما تيجي تشوف انت كميات الميه تلاقيها معظمها راح للدول اللي حوالينا. طب بقيه ميتنا من ايه؟ من النيل الازرق. هتشوف النيل الازرق دلوقتي وخطورته، اي مشروع يعملوه عليه هتشوفوا خطورته دلوقتي. ادي الاول بعد النيل الابيض اوريكم نهر الصباط. الاول عايز اوريكم صور في النيل الابيض عشان اوريكم مصر حاولت تصلح حاجات في النيل الابيض. النيل الابيض وهو ماشي في الاتجاه ده عباره عن مستنقعات شديده. لما كبرت الصوره شفت المستنقعات اهو النيل الابيض ماشي. شوف المستنقعات شكلها ايه، شوفوا حضراتكم، وفروع كتيره للنيل الابيض. الحكومه ودي صوره ثانيه للمستنقعات، شوف قد ايه المستنقعات. الحكومه المصريه قالت لهم يا اخوانا نعمل قناه اسمها جونجلي اهو، ونلم المستنقعات دي في قناه واحده عشان نوفر ميه، وفعلا كان هتجيب 7 مليار متر مكعب زياده. كان اتفاق 3.5 للسودان و3.5 لمصر. فضلنا نشتغل في القناه دي طولها 360 كيلو. لازم تعرفوا ان مصر حفرت 260 كيلو، يعني لم يكن يبقى سوى 100 كيلو. واذ فوجئت مصر بانه قذيفه صاروخيه سنه 84 اول ما بدات الحرب مع الجنوب، مع ان الجنوب ما كانش معاهم غير سهام الحرب اللي بيحاربوا بالسهام ما فيش غير كده. فجاه بقى معاهم صواريخ وقنابل، وخرج صاروخ ضرب الحفار وانهى الامر. من 84 توقف الحفر واترمى من اللي اتحفر لغايه النهارده. يعني بقى لنا 26 سنه الى اليوم القناه لم تحفر واللي اتحفر اتردم. ان عجبكم تمشوا لغايه النهايه فيها بهذه الصوره كان به. ما علي غير كراجل متعلم اشرح لكم الاوضاع. تصوروا ان مصر والسودان تدفع لغايه دلوقتي لفرنسا ثمن الحفار، لان الحفار كان فرنسي ما دفعش ثمنه. فحكمت المحاكم الدوليه بان مصر والسودان تدفع ثمن الحفار لمصر، لهم لان هو التعاقد معاهم ما لهمش شأن لا بجنوب ولا بشمال ولا بحرب اهليه. وقيل وزير الري قال خلصنا الاقساط السنه اللي فاتت، قعدوا 26 سنه يدفعوا الاقساط. ها؟ ما اعرفش. ده موضوع بقى ما يهمنيش. عشان ما نخشش في متاهات. نهر الصباط، نيجي نهر الصباط حضراتكم اتفرجوا عليه اهو، اللي هو النهر المتوسط. خلي بالكم برضه جزء كبير جدا نابع من الحبشه. الحبشه هي منبع معظم الانهار بقى الكبرى، وجزء زي ما قلت لكم نابع من افريقيا الوسطى، والاثنين بيرتقوا. بس الحقيقه
هذا النهر ما هوش نهر واحد، لو شفتوا شكله يعني تعجبوا جدا، تتعجبوا من التعقيد اللي فيه. شفتوا حضراتكم عامل زي حزمه اسلاك. شوف الحزمه، شوف النهر لدرجه حاولت تتتبع النهر العرض ده. شوف حضراتكم، شوف شكله العرض ازاي، شوف كام حزمه، شوف كام فرع. وبعدين شوف المنظر ده. فجت مصر قالت نعمل لكم توصيله هنا في بحر الغزال ومستنقعات مشار، ووافقوا. كانت هتجيب مع السبعه 9 أو 10، هم كانوا 16 تقريبا كلهم، بس 9 مليار متر مكعب، هيتقسم 4.5 للسودان و4.5. اذا مصر كانت هيوصل لها انها يجي لها على الاقل 8 مليار متر مكعب. وكانت مصر بحاجه لهم ليه؟ مشروع توشكا يا اخوانا لما استصلح واتعملت ترعه الشيخ زايد، الاتفاق والارض اللي قابله للاستصلاح 550,000 فدان، لكن ووزعوها طبعا التوزيع الخاطئ. مع ان المشروع لما رحت شفت وزاره الري لقيت اعظم مهندسي في العالم مهندسين ري مصر. ازاي عملوا المشروع ده، وازاي طلعوا الميه 100 متر او 50 متر فوق، وازاي جهزوا كل شيء للاراضي بحيث اي شاب يروح يزرع ياخد توصيله من قناه الشيخ زايد او يحفر طلمبه، الميه جوفيه جنبيه. لكن كان معتاد ننفذ صح ونتصرف فيه خطأ، لأن التصرف فيه مصلحة شخصية، فتصرف في الأراضي للشركات الكبار